كل هذا الطعام لي. أنت شره. معذرة، حان دوري. سآخذ واحدة. هذا الدجاج يبدو لذيذا. كيف طعم هذه الطماطم؟ هل يمكنك مساعدتي؟ أريد قطعة دجاج. أنا متعب جدا. أمي أريد أن أنام. استيقظ أيها الهر الكسول. استيقظ، هيا نلعب. Vocabulary: أنام sleep. أريد I want. متعب tired. هذه this. طعم taste. الطماطم the tomatoes. سآخذ I will take. استيقظ wake up. الهر the cat. الكسول the lazy.